حاجة ألطم منك يا حاجة، ألطم منك. قبل ما نبدأ الرسالة يا ريت كلنا نصلي على النبي. وبجد يا جماعة الرسالة دي مهمة جدا، كلنا نعمل شير. شجعوني أكمل وشجعوني على فعل الخير. أستاذ مصطفى. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اتفضل يا ابني. لا ملوش لزوم يا حاج، كلمتين ورد غطاء. اتفضل. انت يا حاجة بتتأخري في فلوس الإيجار ليه؟ بقالك 3 شهور ما دفعتليش الإيجار. يا حاجة وأنا هأكل عيالي منين؟ معلش يا ابني على عيني، بس أنا في ناس بتجيب لي مبلغ كده كل شهر وبقالهم 3 شهور ما جابوش. إن شاء الله كلها 5-6 أيام وهيجيبوا لي الفلوس، وساعة ما يجيبوا لي أنا هسد لك ال3 أشهر المتأخرين. معلش اتحملني. أيوة أنا مالي يعني يا حاجة في اللي أنت بتحكي فيه ده؟ أنا هفضل مستحمل كده كتير يا حاجة؟ لا يا ابني، أوعدك الناس هيجيبوا الفلوس هجيب لك على طول الفلوس. طيب يا حاج 5 أيام الفلوس هتكون معايا؟ خلاص يا حاج 5 أيام بالتمام هتلاقيني عندي. ورن عليها يا حاجة وقدريني وتقولي لي فلوس إيجارك جاهزة. حاضر. ماشي يا حاجة؟ حاضر يا ابني. استأذنك يا حاجة. اتفضل. الناس جابوا لي مبلغ بسيط وتعبت وجبت علاج، ما انا لو ما خدتش العلاج كنت وقعت ومت. طب اعمل ايه يا ربي؟ اروح لمين واقول لمين؟ طب لما يجي واقول له هيعمل ايه يا ترى؟ يا ترى هيطردني؟ طب اروح فين؟ ده انا ماليش مكان اروح فيه يا رب. يا رب انت اللي عالم بحالي يا رب. يا حاجة طبعا يا حاجة اقول له ايه يا ربي؟ يا حاجة صباح افتحي، فات 5 أيام. يا حاجة صباح، يا حاجة صباح. حاضر حاضر يا ابني، حاضر انا جايه يا اهو. حاجة هكسر الباب عليك لو ما فتحتيش يا حاجة. أنا هطلب لك الحكومة. فلوس الإيجار يا حاجة. افتحي يا حاجة صباح عيب. انت مش هتفتحي يعني يا حاجة؟ طب أنا هطلب لك الحكومة دلوقتي لو ما فتحتيش. لا انا هفتح. إيه يا حاجة؟ انت مش عايزة تفتحي لي الباب؟ لا يا ابني معلش انا كنت تعبانه بس شويه. لا ألف سلامة عليك يا حاج، ربنا يشفيك يا رب. ربنا يخليك. وانا بصراحه يا حاجه صباح كنت مستني منك تقدير وترن عليا وتقولي لي فلوسك اهات يا ابني. فين الفلوس يا حاج؟ غصب عني يا ابني، التليفون بتاعي اصلا باظ صغير وما عرفتش اصلحه وكنت تعبت. الناس جابوا لي فلوس مبلغ بسيط كده وتعبت ورحت كشفت وجبت علاج. والله حتى العلاج اهو. حاجه الطم منك يا حاجه، يا حاجه الطم منك يا حاجه. يا حاجه انت هتجيبي لي جلطه يا حاجه. عشان خاطري يا ابني. اعمل ايه؟ اروح فين؟ تعملي ايه ازاي؟ بس يا ابني هتجيبي الفلوس امتى يا حاج؟ ان شاء الله يا ابني هجيب لك باذن الله. انا مش مصدقك يا حاجه. فين العلاج يا حاج؟ وريهولي يا حاج. انا واقف اهو، يلا. اللهم طولك يا روح. اهو يا ابني العلاج اهو. لا اله الا الله، لا حول ولا قوه الا بالله. يعني يا حاج هتجيبي لي فلوس ايجار امتى؟ قول يا رب ان شاء الله هتبقى. امتى يا حاج؟ اديني ميعاد، هتجيبي الفلوس امتى؟ يا ابني هجيب لك الفلوس والله. قولي لي هتجيبي الفلوس امتى يا حاج؟ اجيلك امتى؟ اول ما تجيني واصلح التليفون هتصل بيك واجيب لك كل فلوس. قدامك يومين يا حاج. يومين يا حاج اعمل ايه؟ وهجيلك. يا ابني يومين اتنين اجيب منين يا ابني؟ اتصرف، اتشقلبي يا حاج، اتشقلبي تجيبي لي فلوس. يا ابني استحمل انا زي يومك اصرف لك يا ابني. ولا تبوسي رجلي ولا تبوسي ايدي. يومين وفلوسك تكون عندي. يومين يا حاج. الله يخليك يا ابني. فوتك بعافيه يا حاج. اعمل ايه يا رب؟ اعمل ايه؟ بيقول لي يومين
ابني، تبقى منين؟ الناس بتجيب لي كل شهر، اروح اعمل ايه يا رب؟ يا رب منك الله، الله يسامحك. يا فاتحه الباب يا مشيت ولا ايه؟ يا حاجه، يا حاجه، يا حاجه. ايوه يا استاذ مصطفى. جهزت الفلوس يا حاجه؟ فلوس؟ الفلوس يا حاج. اصل يا ابني انا ما عرفتش اتصرف. ما عرفتيش ايه يا حاجه؟ هو انا يا حاجه عيل صغير معاك يعني يا حاجه؟ هو انا مغفل؟ لا يا ابني عجل لا ما تقولش كده، انت برضه زي ابني. زي ابنك ايه يا حاج؟ انا امي عمرها ما كانت بتاكل حق حد. انت بتتعاملي كده ليه معايا يا حاج؟ زي ابنك ايه؟ يا ابني انا عمري برضه ما اكل حقك. ما انت واكله حقي اهو يا حاج. احنا دخلنا في الشهر الرابع وما دفعتليش فلوس الايجار. يا ابني غصب عني انا معيش فلوس. يلا يا حاج هاتلي. قوم الله اكبر، بسم الله عليك، بسم الله عليك، قوم يا ابني، بسم الله عليك، تعال يا ابني، اوح. هعمل لك كوبايه ميه بسكر بسرعه يا جدعان. معلش بسم الله عليك يا ابني. اتفضل يا ابني، اتفضل اشرب لك شويه ميه بسكر على عمرك. سلامتك يا ابني، الف سلامه، الف سلامه. انا مش عارفه اقول لك ايه يا ابني، حقك عليا. انا اسفه ان انا اتسببت لك تعب. انا هلم هدومي وهمشي وربنا يتولاني برحمته، بس مش عاوزاك تكون زعلان او تتعب نفسك، انت برضه زي ابني. انا اسفه. استنى يا حاج، حقك عليا. انا اسف ما تزعليش مني. غصب عني والله يا امي، غصب عني يا ست الكل. ما تزعليش مني، انت حنينه قوي. انا اللي ما فيش في قلب رحمه. انا الفلوس عمتني، خلتني مش عارف اتعامل ازاي. وانت يا حاجه هقعدك هنا في الشقه ومش هاخد منك جنيه بعد كده. ويا حاجه فلوس علاجك عليها كل شهر. انا اسف والنبي ما تزعلي مني يا حاج. ما تزعليش مني يا حاج، ما تزعليش مني. انا اسف، انا ما اعرفش انا عملت كده ازاي. انت مسامحاني يا حاجه؟ سامحك من كل قلبي. كتر خيرك يا حاج. حقك عليا يا حاج، حقك عليا. انا اسف للمره الثانيه يا حاج. يعني انا هقعد ومش هتطلب. اقعدي يا حاجه ومش هطلب منك فلوس، وانا تحت امرك في اي حاجه. بالله عليك اتكلميني وما تنحرجيش مني، انا زي ابني. انا مش مصدقه يا ابني، ربنا لا صدقي يا حاج. ربنا يكرمك يا رب. انا اسف، هستاذنك يا حاج. ربنا يسترها معاك يا ابني ويكرمك، اللهم امين، ولا يوريك اللي انا فيه يا رب. السلام عليكم. السلام ورحمه الله وبركاته. الله يبارك لك يا رب، الله يسترها معاك. بقول يا رب ربنا يكرمك يا ابني، ويزرع في قلبه الرحمه. الله يسترها معاك. هقعد في الشقه يا ما انت كريم يا رب، يا ما انت كريم يا رب. الحمد لله، سبحان الله. الدنيا مش مستاهلة اننا ندوس على حد غلبان او نيجي عليه. اعمل الخير هتلاقيه. ربنا هيبارك لك في عيالك وفي صحتك وفي مالك. كلنا في الدنيا مجرد اختبار، يا ننجح يا نفشل. الرسالة دي مهمة يا جماعة، وصلوها لأكبر عدد ممكن من الناس. كلنا نعمل شير، شجعونا على فعل الخير.